الكاميرا صغيرة. هاي انا بهول. مشان اخي ايش بيك جدي؟ ايش بيك؟ عايز طول وانت ولد شاب يومي انت 10,000 وما جت. ما ادري ايش بيك. 25. 你别笑，要做一个专业的演员吧。 شالع قلب والله وانت تحبني لولا. نعم هدا العظيم الاسود، يومي برنامج، يومي برنامج، يومي يومي لطمه، يومي الله. ترخي على نفسك لا تموت، تقتل نفسك تدخل الله جهنم، الله تموت وين تولي، والله العظيم اقتل نفسي وبخت. يا جماعة أنا اليوم عندي هوسة حلوة. اشبيك معاك؟ هي مال مرتضى حارب، هي كلش حلوة تعجبكم إن شاء الله. نبدي بيها، بسم الله الرحمن الرحيم. قطع وبعض عنهم وانتحبنا اشتقاعدنا وحكينا. أنا حي. وين هذا الولد بو عليك الخرزه؟ هذا ذاك ابو علي. ها خرزة زبل عمل رزق تقول. السلام عليكم، شلونكم شباب؟ حبيبي تفضل. بس راح اطب التلفزيون. ما اقول لك بس احكي اللي قول اشياء. خرزة بايحه لاخوي على اساس مال رزق، ما ادري شنو، ما ادري مال محبة شنو. شو تريد؟ هاي الخرزه بايحه لاخوي. يا خرزة هاي طابوقه، هاي بس هاي مال عرق مو مال رزق. ايش ما اشتغلت؟ لا والله ما اشتغلت ابد ابد. انا انت شو سويت؟ طخيت البنية قلت لك عليها؟ لا هي طخ البنية بس كل شيء ماكو. تدري ليش؟ ها؟ البنية يجوز عمرها اكبر من سن الحصوه. شنو سن؟ اي هي هاي حصوه لو هاي ولا يهمك مال رزق. هسه جمعنا نسوي خبطه عوفها. انا عندي لك، انت اخوك كبير؟ اي انا اخوك كبير. عندي لك وحده مال رزق.